السلام عليكم. طبعا اللي يركب مسجل يحيى والصوت هنا ما يشتغل، كثير يجوني على هذه الشغلة. طبعا هذا جديد ما في صوت مرة. هذا السلك اللي يجي تبع مسجل اليحيى هذا الازرق نشبكوه في الفيش الكبير هذا وبنجرب لكم تشوفوا كيف. طبعا قد راح ل4 كهربائيين بدأوا هنا يلعبوا في الاسلاك ما ضبطوه. طبعا احنا نشبكوه في الاسلاك اللي هنا اللي تحت وعلى طول يشتغل ما شاء الله تبارك الله. وهذا مسجل بعد ما ضبطنا الشبكة من وراء، الحين بنجرب نشغل. بكذا تكون جاهز، يعطيه خيرها ويكفيه شرها.